اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه وذكره شفاء وطاعته غنى. ارحمنا الرأس ما به الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافعا يا نور المستوحشين في الظلام يا صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي